السلام عليكم، شلونكم، شلون اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير ومرتاحين يا رب. طبعا هاي اول مرة على اليوتيوب اطلع لكم بصوت الرسمي. طبعا حبايب، server جديد، لان ذاك ال server مالتي القديم اللي تتذكرونه طبعا انحذف من بعده، فاتمنى يعجبكم هذا ال server الجديد، وان شاء الله على حلقة ثانية راح نسميه. وهاي الحلقة ان شاء الله راح نفتر ونشوف لنا مكان نسكن بيه، وان شاء الله تكونون بخير وسعادة. طبعا بالبداية لازم نجمع لنا خشب قبل لا نجمع. زومبي جديدة. طبعا لقينا لنا ذني ثلاث خرفان، فحلت مشكلة السرير. موت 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 موت. انا اذا اسوي لي هاي، لان هذول راح يهربون. موت، عافية جديدك. انا لقيت ثلاثة، ما ادري ايش قد لقيت. طعم هيج، تعال هيج خط اوقع بالبنزين. طبعا اكل ما عندي، جوعان، لان البارحة رسبنت بالليل، رسبنت بالليل. هذا صغير، كان اكو واحد كبير هنا، هنا كان اكو واحد كبير. هسه عادي، حتى اذا ما لقينا عادي، مستحيل ما نلقى خروف هنا بالليل. هسه القى الثاني، هسه الثالث القى، بس خلي شوي اسوي ادوات، سيف، فرن، حتى نطبخ الطعام، نطبخ الاكل. حتى إذا هذا الطفل لعد أبوه وين وأمه؟ طبعا هنا راح نظل لين حتى من هنا أكسر هاي وأحصل لي مواد. طبعا أول شي لازم نحلل الخشب، حلل هالقد، هاي كلش كافي. سوينا crafting table، سوينا stick، stick table هنا. طبعا نحط ال craft table هنا، نسوي لنا، طبعا اعذروني إذا صوتي شوية مريض، نسوي لنا سيف ونسوي لنا pickaxe. ما ظل لنا، ما ظل لنا والله. طبعا بالبداية شو نسوي؟ نكسر هاي الشيء، يطلع لنا هذا، أخذنا من يمه 9. وطبعا راح أسوي بيتي المؤقت، يعني من هسه قررت نسوي بيتنا المؤقت هذا، بسيط جدا. بس المهم نجمع لنا 9 مال الفرن، لازم نسوي لنا فرن حتى نطبخ الأكل هذا اللي عندنا. ال iron، طبعا ال iron شوية حلو، بس الوقت مو حلو والله. حتى لو شنو شو يصير، بس انزل هيج ابني هيج، او يمكن هيج يقدر يبني. اي اي حلو حلو حلو، خوش نزل ترى. بس انزل على مود ايرونة واحدة، حتى ما تسوى والله، والله ما تسوى. صير هنا، صير هنا، انزل اخذها. الناس كلها على النزلة على مود، والله ما انزل على مود ايرون. انا نفسي عزيزة طلع 100 ايرون ما شلون. والله عبالي fall damage والله. خلنا نجمع عندنا فحم، اهم شي الفحم. عوف الايرون، الفحم اهم شي. طبعا يمكن راح اطلع لان شوي صار الوضع خطر، او اسوي غرفة انام بيها. والله لو ما يبغاني كان سلم لي. راح اسوي لي غرفة هنا انام بيها هاي الليلة، بس هالليلة ما تنسى ان شاء الله. طالع حتى ما يمكن اطبخ الايرون، يمكن اطبخ الايرون. والله الايرون ايش قاعد عندي؟ اوه 5 حلو، يمكن ويله هذا كله. وخلي لك هاي هنا، وخلي لك هاي هنا، خلي لك فوق. إيه. يا ربي. طبعا قعدنا الصبح الحمد لله والشكر ربي. طبعا ما راح اسوي رحلة قوية. هذا اصلا مزعج، بس ترى حلو كلش، يعني حلو. يعني وصلنا 5 iron بين حلقة. يعني بعد لي واحدة بس، بعد لي واحدة، اريد حتى اسوي shield هم مرة. لا يا 5 diamond، يا 5 diamond iron قدم سواني، حتى نسيت يا 5. سوي لك pickaxe iron. صعد فوق، خلينا صعد فوق، صعد فوق، خلينا طبعا كسر، سوينا حجري حجري بس خلصنا. تكسيراتها كلش طويلة. ارجع لي، اريد اسوي لي shield، shield وصل. راح احلل الخشب. نعمة نعمة نعمة، لبس لبس. هاي بعد كل شي ما اريد، اخذ كم iron بعد وجهي واصعد، ما اطول، ما عندي اصلا. طبعا جمعنا كم iron نبدي بيها الحلقة الأولى، على الأقل الحلقة الأولى مسنودين ب iron. طبعا هو الأهم شيء إنه من تبدي ال server، والله خلاص تكسر وتفر. حبايب، أهم شيء من تبدي ال server تبدي لك iron، يعني أهم شيء تلقى iron، لأن ال iron شوية مهم عندنا، يعني دائما نحتاجه هواي، يعني بوقت مي. بس إن شاء الله على أريد أجمع لي full armor iron وأجمع لي shield عندي بعد ما أحتاج، وإن شاء الله على الحلقة الثانية يعني أسوي لكم. طبعا هاي الحلقة أعتقد راح أنزلها الأربعاء، الحلقة الثانية راح أنزلها الأربعاء، أسوي لكم حلقتين بيومين لأن راح أرجع أقطع عليكم قطعة طويلة، فتعذروني يعني شوية، هم راح أرجع أقطع عليكم، لا عبالكم أرجع أنزل لكم يوم، بس أريد لي بعد iron لأن هذا ال iron ما يكفي كلش يعني. طبعا أعتقد جمعت تجميعة حلوة من الفحم، أعتقد والله إيه عندي 22، هاي كلش كافي. طب شوية تفرعات بسيطة والله، بس سوينا فحم، سوينا شغلات كلش كافي. شقد والله، شقد تطلع عندنا نعمة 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 فضيلة. هاي هاي الشمعة، أريد لي مي، أريد أنزل على مي. كمل الأكل مالتي. طبعا حبايب أنزل على هاي الشمعة بس. شنو يعني؟ والله صدمت بشي بالشمعة. شنو الشمعة؟ طبعا حدور لي كم بعد كم حبة iron ويمكن اطلع، يعني بعد ما عندي ابد لا معدات حلوة. الثانية على هاي بس. حسيت المصيبة. نعم تعبروا من هنا على هاي الجهة، سوي هاي هيج. بعد هاي بعد. طبعا لين انا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، تفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد من قناتي. اتمنى يعجبكم. مع السلامة.